السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برحب بكم يا أحبابي في قناتكم جمال المرأة العربية، وبتمنى من ربنا يا رب القناة تكون عند حسن ظنكم وبتستفيدوا منها ولو حتى استفادة بسيطة بإذن الله. وصفة النهاردة وصفة جميلة جدا. طبعا احنا كلنا خلاص ابتدينا في شهر الشتاء، واكيد البرد طبعا كلنا بتجينا نزلات برد شديدة جدا. باذن الله الوصفة بتاعتنا النهاردة هتفيدكم في القضاء على نزلات البرد، وفي نفس الوقت بتعلي مناعة الجسم بصورة ملحوظة جدا. يعني نزلة البرد بإذن الله مش هتاخد معاكي أكتر من يومين، من تاني يوم هتبان عليكي أو عليك تحسن ملحوظ جدا بإذن الله بمكونات بسيطة موجودة عندك في البيت. بس قبل ما ابدأ في الفيديو يا احبابي ليا طلب عندكم. الفيديو ده بالتعاون مع قناة جميلة جدا هتعجبكم جدا بإذن الله، قناة مطبخ كوكي كل حياتي. مطبخ كوكي كل حياتي قناة جميلة جدا بتهتم بالأكلات ومحتواها رائع جدا، بتقدم وصفات طبخ وتنظيم وترتيب للبيت جميلة جدا هتعجبكم القناة. يا ريت تروحوا تزوروها. وصاحبتها بسم الله ما شاء الله شخصية جميلة جدا على المستوى العام بإذن الله هتعجبكم القناة. يا ريت ما تكسفونيش وتروحوا لها وتزوروها وتشتركوا في القناة عندها وتقولوا لها انكم انتوا جايين لها من جمال المرأة العربية. انا هسيب لكم لينك القناة في صندوق الوصف، يا ريت تدخلوا وتشرفوني عندها هناك. نرجع لوصفتنا تاني. النهاردة وصفة جميلة جدا بقول لكم هتخلصكم من ادوار البرد. من تاني يوم ان شاء الله هتلاقوا نتيجة هايلة جدا بإذن الله بمكونات بسيطة جدا. المكون الرئيسي معانا وهو الزنجبيل الطازة، الزنجبيل الاخضر زي ما انتوا شايفين بالشكل ده، جميل جدا وفوائده رائعة جدا. المفروض انك انتي تجيبيه تحطيه دايما في التلاجة، ما يخلاش خالص من التلاجة عندك، لانه فعلا بمنتهى الصدق جميل جدا ورائع وليه فوائد كتيرة جدا للجسم. تاني مكون معانا هو مكون بسيط جدا وهو المية السخنة. فنجان المية السخنة زي ما انتوا شايفين، هي دي بس كل المكونات اللي احنا هنحتاجها، مش هنحتاج مكونات اكتر من كده. كل اللي احنا هنعمله ان احنا هناخد قطعة جنزبيل صغيرة، مش كبيرة مش كلها دي، لا هناخد قطعة صغيرة جدا بالشكل ده زي ما انتوا شايفين، ونبتدي نقشرها بالشكل ده. يا ريت نستحمل الجنزبيل بدون، ونبتدي نقطع قطعة الجنزبيل الصغيرة اللي احنا اخدناها قطعة صغيرة جدا عشان ما تبقاش المية حارة عليكي. لو حابة تزودي اكتر من الكمية بتاعت الزنجبيل ممكن عادي بتاخدي شريحة برضو صغيرة كده. مفعولها جميل جدا بإذن الله، من تاني استخدام هتلاقيها رائعة جدا بإذن الله وليه فوائد جميلة جدا. بنحطه مباشرة في المية بتاعتنا المغلية زي ما انتوا شفتوا بالشكل ده، وبنسيبها طبعا لمدة 10 دقايق. بنبتدي مثلا نغطيها بالمنظر ده كده بالطبق بتاعنا، وبنسيبها من 10 دقايق لربع ساعة، وبعد كده بنبتدي نشربه. بناخده قد ايه المشروب ده بتاعنا؟ بناخده مرة واحدة بس في اليوم مش اكتر من كده. بس في تنبيه مهم جدا لازم تعرفوه، الست الحامل او المرأة الحامل ممنوع عليها ان هي تشرب الزنجبيل لانه مضر جدا على صحة الجنين. ما ينفعش الست الحامل تشربه خالص، ما ينفعش خالص لانه مضر على صحة الجنين. لكن لو اي حد مرضعة او طفل او كده عادي، ما فيش اي مشكلة ممكن تستخدمه. دي وصفة النهاردة، يا رب الوصفة تكون فادتكم ان شاء الله ونالت رضاكم. كل اللي احنا هنعمله هنجيب الجنزبيل هنقطعه ونحطه في المية المغلية زي ما انتوا شايفين، بنسيبه شوية وبعد كده بنبتدي ناخده. والف سلام عليكم. ولو عجبكم الفيديو يا ريت ما تنسوش يا احبابي تشيروه ان شاء الله علشان اكبر عدد من الناس تستفيد منه، وتعليقاتكم ولايكاتكم الجميلة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.